شكلك حلو على 10 ماشي. لا شايف انت كده ايه؟ كنت بشمر شويه في مكان زي كده؟ تعالى لما لقيتك ايه؟ العرب حاطين لونه ضيعوا نزلوا مني زي عدل. يا عم تعالى انا كده شويه شيل كمان مرتين بالمره. يلا بينا البطال. الصراحه ده اخويا ايه اللي دول زي البطين يطلع حمص وانا الحمد لله قالوا كلهم كوره. طب صلي على النبي بس كده روق ويلا بينا ايه نروح عشان دول ربنا يفرجك. يلا بينا. قول لي انت بس كده ايه اللي مزعلك من عيالك؟ انت حتى عيالك زي الفل ولا ايه؟ ولا احمد ابني بيعرفني ولا اكلمه ولا هو هنا صوت. ايام زمان كان الواحد يسمع صوت ابوه يتلبش الواد ده ولا اكلمه ولا اكني بكلمه. ويا ريتني مش مخلفني بس في موضوع الكليه ولا حاجه. يعني طول الليل قاعد سهران على النت مش عايز اروح الكليه. ما انت برضه بالشروط ما تسمعش كلام من البدايه. لازم تنشف دماغك وتدخل الواد كليه تربيه. انت مصمم لازم تطلع مدرس. ايه يا عم مفيش غير مدرسين ولا ايه؟ انت عارف يا مصطفى اللي دول بتوع المدرسين والدرس دلوقتي في الشغل شويات انت عارف. الموضوع خلي بالك مش موضوع درس بس وكليه. طب ايه قول لي طيب فصل كده وهو الولد مخالفني في كل حاجه حتى في الكوره. انا زملكاوي والعيله كلها زملكاويه. هو تخيل اهلاوي تخيل يا ده مرات في بيتي واحد اهلاوي وبياكلوا وباكله بشربه. لا هو ايه مسمين نفسه بيبو العب يلا بينا نكمل. بيبو ولا بيبو انت ولا بيبو ولا بيبو ايوه تامر ايه يا بيبو معاك ايه؟ صح تامر يا معلم يا عم تحدي صح لحد الوقت ده برضه لا تامر. بقى ايش الحريم تعال اطلع يا عم. لا بقى روح عند عم مصطفى يا عم روح عند عم مصطفى يا عم تعالى يا عم شم ريحته يا عم مش ريحته امي حرقه الاكل تعالى تعال بيبو يا كامل يا عم فوق ربنا ما هنا يا عم قلت لك عند عم مصطفى تعالى بقى ما تخوناش بقى يا عم استغفر الله العظيم يا رب تعالى هاك بيبو تعالى يا عم عامل ايه؟ تعالى اقعد لما اضربك يمين فيك بص في وشك اهو يا عم يمين على الريق كده تعالى اقعد البس لك النضاره امك هنا اهو هي قاعده في المطبخ. حاجه ابو بيبو اتنين كباشتينو حاجه ولا اقول لك خليها بوزي بيزي اتنين كلاتشينو يا اما بيزي يا عم حضرتك بتشتمها يا عم بيزي يا عم هات يا بيزي مش قلت لك هشيلك يا معلم قاموا العيال اعمل لنا اتنين حلبه ولا خليها لك ينسوك لا ينسونا يا عم عشان الواحد ينسى. يا شيخ العيال يا عم شايلتك ايه تلعب تاني يلا تعالى انا ابوك انا عايزين نخرج النهارده يا ابني بس يا عم ما تقلبش عليا المواجع. ابويا يا عم قاطع عني المصروف ومفلسني على الاخر حالف عليا ما يديني مصروف من لما الزمالك يغلب الاهلي ودي حاجه غلط في الاحلام يا عم. ولا بيبو بس يا عم ما تفكرنيش رد عليا يا ابو زملكاوي يا عم زملكاوي ما تفكرنيش يا عم حفظ الله يا عم انا ماشي يا عم اقعد اقعد انت زملكاوي يا عم انا اهلاوي يا جدع ابوك بيقعد هنا يا جدع ده ما بيخش الاوضه دي. اقعد انا داخل عندي زملكاوي بس يا عم الراجل ده خنقني يا راجل معرضني في كل حاجه حتى الكليه اللي دخلاني غصب عني عايزني اروح احضر يعني مش كفايه دخلاني غصب عني عايزني اروح احضر كمان ايه الحياه تاني. تحضر ايه يا ابوك ده موديل كام هذا؟ هو موديله قديم قوي. ايه ده يا ابوك ايه فاكرني عيل قديم ولا ايه؟ ده احنا عيل بيجي يابا. انا عارف يا عم الحاج اهو كل حاجه مخالفني فيها لما اطلع عيني حتى عايزني اشرب كل حاجه البس زيه امشي زيه اكل زيه حتى التشجيع يا جدع عايز اشجع زيه فكك مين دي حتى النضاره يا عم الحاج هو نظر ضعيف ويقول له البس نضاره ملبسني نضاره
ملبسني نضاره، حاجه تخنق ولا ما تخنقش؟ تخنق يا عم تامر. العب بقى. ايه عايز تطلع عينك شبه بالظبط. ايه يا عم يا ابو درش يا ابو الشوق، ينفع الكلام ده؟ يا اخي مش كده يا اخي، لازم تعرف ان ده جيل مختلف. جيب ابنك ده. ما تقولش جيبه بس بالله عليك، ما تقولش احمد ابنك ده، ما تقولش عارف جيبه. احمد ابنك ده من جيل الانفتاح يا اخي. اعقل شويه مش كده. انت عارف يا تامر مشكلتي ايه مع ابويا؟ مشكلتي ان هو معتقد انه مثل الاعلى هو كان عايز يتجوز انا ولا ايه؟ عم عايز يتجوز ليه؟ ضمك قطعته. لا المشكله مش مشكله جواز يا عم الحاج، المشكله ان هو عايزني ابقى شبهه في كل حاجه، البس زيه وامشي زيه، كل حاجه ابقى شبهه، شايف فاكر نفسه مثل الاعلى في كل حاجه. انا مش عارف اعمل ايه مع الراجل ده. ها؟ ابوك ده سيستمه ايه يا بيه؟ انا عارف يعني ايه سيستم وتم. يعني سكته ايه يعني؟ ثقافي ولا ديني ولا رياضي ولا ايه نظامه الراجل ده؟ لا ابويا تقدر تقول كوليكشن من ده كله، يعني كله على بعضه كده، يعني ويندوز وقع وهارد متفايروس. ايه ده بالشوق، قربت اخلص عليك اهو. قفلت العشرينية يا باشا. كملت يا عم، يا ناقص اللي جاي. كمل يا معلم. كملت. كملت. بس يا راجل ده خنقني، ده حتى هاتي لما ربنا هداني وقلت اروح المسجد واقعد مع ناس كويسه واعيش حياتي شويه، منعني يا عم. قال ايه؟ خايف عليا. حتى دي خايف عليا يا عم تامر، طلعه صح بقى في دي كمان. معقولة يا بالشوق، معقولة تمنع ابنك برضه كده يروح المسجد؟ ينفع الكلام ده؟ انا مصطفى خايف عليها، طب هو اديك شايف اللي بيحصل. ايه اللي بيحصل بس يا عم؟ ده انا حتى ابني محمود من اول ما راح المسجد شاف ناس كويسه، صاحب على ناس في المسجد كويسين، حاله صلاح خالص وتقديره زاد، وتسمعوا له دلوقتي ما تسمعوش اي حته خالص في البيت. والله مصطفى انا ما بقتش عارف اعمل ايه. يلا الجول الثاني يا راجل. ده ليا الجول ده يا عم، ليا يا الجول عم ده. شغلتك كده جيمين اهو. اي خدمه. بتيجي ابنك خرجت النهارده ابن اكيلك، هو لسه مطلع من دبي. يا عم انت عايش حياتك يا عم، ابوك عايش في دبي يبعت لك كل شهر الحواله تعيش بيها حياتك، لا حد يقول لك انت رايح فين ولا انت جاي منين ولا اتاخرت ولا ما اتاخرتش ولا انا خايف عليك ولا مش خايف عليك. بس دماغي. يا ريت كان عندي اب زي ابوك يبيع. تدينا ابوك وتجيب ابويا؟ عايز بس انا ضمان. هو انا غمسان. ضمان ولا يفوز ولا يعطب ولا يزعل. انت عايز ابويا يا تامر؟ عايزه. مش دلوقتي مش عاجبك تطلع عندي سوا يا تامر؟ انت الاب بالنسبه لك ايه يا بيبي؟ الاب ده بنك يعني بعت لك فلوس؟ الاب ده ظهر السن عليه يا بيبي. ضهر. ما هي دي المشكله بقى، ان الاب ظهر يتسند عليه وانا مش عارف اتسند عليه، العيب فيا ولا في الظهر؟ انا مش عارف. روق بس انت بس يا بالشوق كده، روق كده وقول لي ايه اللي مزعلك من ابنك بالظبط. ابنك ده هو صايع يا عم، عليك انت بس انت مش عارف تفهمه. انا فاهمه ليه يا عم؟ هو صيني؟ قول لي بس كده، بس استهدف بالله. عمرك كده اخدت الواد كده كلمته كده على رواقه؟ كلمه يا اخي زيه زي واحد صاحبك كده، لا مضمنه يا اخي. اقعد كده صاحبه شويه، شوف هو عايز ايه، عايز يطلع ايه. انما مش كله شخص ومصر كده. غيرك كده انا هو كده يا عم، توكل على الله وانت سيد اللي عارفين، وانا اللي هقول لك برضه. عايز ابوك ده بيبو، انت لما عرفتوش في كل حاجه حاول تكسب وجهه كده، تشوفه يعني انت في الكوره حتى مش عارف في كل حاجه، اكسب وجهه كده، روح كده قول له هو انت عايز ايه. انا لو كنت مكانك كنت كل يوم اقول كده ليه؟ لو عايز تعرف تعمل ايه هقول لك تعمل خلاص لازم اتفقنا. زي ما اتفقنا كده، روح في الوقت كده وقول له كده كلمتين حلوين كده. شوف انا ده مش عارف اقضي جبل من غير مش عارف تعمل ايه والله. عمرك السلام عليكم. ولا احمد ابوك يا بيبو، حضرت والله حضرت بيبو ابوك. يا انت كنت بتحبه من شويه، اثبت كلب هو الاسبوع اللي فات واحد مش عارف. ايوه بابا، ايوه بابا تعالى اتفضل. السلام عليكم. اتفضل يا بابا. ازيك يا حبيبي، عامل ايه؟ يا بابا انا خايف ليك جدا. ازيك يا احمد حبيبي؟ ازيك يا بابا؟ بقول لك ايه، انا عايزك في كلمتين كده. طب يا ابو حميد، طب انا ماشي، عايز حاجه؟ ماشي تمام زي ما اتفقنا بقى. ها
الواد ده ماله عامل ايه كده؟ لسه غلبه بس يا بابا. ازيك يا بيبو يا ابني عامل ايه؟ بيبو؟ تصدق يا بابا اول مره تقول لي يا بيبو، مع اني عارف انك ما بتحبش بيبو، ما بتحبش حد في الاهل خالص. يا ابني والله انا لو كنت قسيت عليك يعني انا ده من خوفي ليك وحبي ليك. انت عارف انا يعني نفسي انت واخواتك يطلعوا احسن مني. النضاره يا بابا. يعني النضاره ماشي، ما كله لابس نضارات دلوقتي وحد شايف حاجه يا عم في الزمن اللي احنا فيه ده. يا بابا انا عارف ان انت عايز نطلع كويسين يا بابا وكل حاجه، بس برضه مش كده يا بابا. بص يا بيبو، لو عايز تحاول من الكليه بتاعتك حاول انت. بعد ايه؟ في ايه يا ابني؟ في ايه يا ابني؟ في ايه يا ابني؟ انا اسف يا بابا، بس انا قصدي يعني بعد ايه يا بابا؟ انا في سنه ثالثه دلوقتي وكلها سنه واحقق لك حلمك وابقى مدرس يا بابا زي ما انت عايز واجيب لك فلوس كتير يا بابا. بس برضه يا بابا انت عايز تحقق حلمك يا بابا، مش على حسابي يا بابا. يا بابا انا عايز اقول لك بابا انا اسف.